الحسنى اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا كفر عن سيئاتنا واستر على عيوبنا واجبر على نقصاننا ورفع درجاتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا ويسر امورنا وصالح اجسادنا ودائما حياتنا إلا الخير يقربنا عن شر بعيدنا والقرب رجعنا أخيرا نلنا الهدى بلغ مقاصدنا واقضي حوائجنا والحمد لله الذي هدانا صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان. الفاتحة.